واحد النقاط كتهم اي واحد فيكم، سواء عنده l'Android سواء عنده iPhone. انا جاي في الطريق، par hasard صوت الراديو، جايبين واحد اخصائي كيقول، اخصائي technicien ما عرف شنو، داك خينا حكا ال chargeur ما كاينش من اللي ما صيفطش ليه مو. chargeur كيحرق الدار، chargeur كيحرق بيت، chargeur كيحرق لو كنت ناعس، كلشي صيفط. ولكن هادشي انا كنت كنتقبلو ملي كنت كنسمعو مع واحد ما فاهمش. واحد ما فاهمش كيجي عندي كيقول لي ال chargeur غيحرقني، كنتقبلها من عنده. الاخوان، ال chargeur والله ما عمرو يدير لك حاجة واخا تبيتو في ال charge وهادشي بحال والو. ان شاء الله نقدر ندير واحد التجربة عملية على ال chargeur في ال prise. ال chargeur ما كيدير والو، وتا الرخيص 20 درهم حدو بيق، فهمتي؟ عقل على بيق، حدو بيق وكيحبس، سال الماتش اولا كيطيح لك المكانه. الخوت، اللي كيحرق الديور، اللي كيحرق اي حاجه، هما الباتريات ديال التليفونات. اذا النقاط اللي غنعطيك دابا عقل عليهم وعقل عليهم مزيان، ماشي ما ديرش save الفيديو وترجع ليه، لا، عقل عليهم هنا في دماغك. التليفون كينقص ما بين 100، 60، 60، 40، 40، 20، changer ال batterie، راه تحرق داركم ومالين الدار وتحرق كلشي. ال batterie عندك 3 السوايع وكيطفى، بدل ال batterie، راه غتحرق مالين الدار. النقطة الثالثة واللي مهمة في هذا الفيلم كامل هو مي بالك ال batterie تنفخ. راه انا كنستغرب لشي ناس اللي ال batterie عنده منفوخ، كيقول لك حاطو في الدار، حاطو في البلاكار، حاطو في الماريو. batterie منفوخ واحد القنبلة موقوته، والدليل على هذا الشيء هو دليل ملموس نعطيه لكم وبسيط وكاع حضرنا ليه. الدولات ديال دوك بلا من ذكر سمياتهم، نهار باغيين ينتقموا من هذوك اللي سمياتهم، داروا لهم واحد اللعيبة في الباتريات ديال التليفونات. كيدوي في التليفون كيتفرقع عليه ال batterie في وجهه. الناس خدموا بها ونفذوا بها اعمال كذا كذا ضد. المهم هادشي ما نتوما فهموا معاكم من عندكم. فال batterie هو المشكل، اما ال chargeur انا راه في قصدي داك ال technicien كتقول لي امي كتجيني عادية، امي ما فاهماش. كتجيني واحد المراة كتقول لي ما فاهماش، ولكن باش يجيبوا لي اخصائي في الراديو، اختصاصي، كيقول لهم واش ال chargeur رخيص كيدير كذا وكذا. حشومه، والله الا حشومه. انا من هذا المنبر كنقول لك، لا تشوف هذا الفيديو، راه من حشومه انك تقول على راسك technicien وتقول لهم ال chargeur كيحرق، كيشعل العافيه. خوت، الباتريات ردوا منهم البال، اعانكم الله.